ميسي إلى الدوري السعودي في صفقة استثنائية. غادي يلعب نجم كرة القدم ليونيل ميسي الموسم المقبل في الدوري السعودي بصفقة استثنائية وضخمة بعد الموسمين الباهتين اللي قضاهم مع النادي الفرنسي باريس سان جيرمان. ميسي كان حاير حيت كان عنده بزاف ديال الاختيارات ما بين الدوري السعودي والولايات المتحدة الأمريكية وحتى النادي الأم ديالو اللي هو برشلونة الإسباني، بعد ما ارتفعت بزاف مؤشرات الرحيل ديالو على ناديه الحالي باريس سان جيرمان. لكن لحد الآن مازال ما تكتشفش النادي اللي غادي يمشي ليه ميسي، لأن بعض المصادر في الرياض طلب عدم الكشف عن اسم النادي، والخبر اللي كيروج حاليا هو أن صفقة ميسي قد تمت وغادي يلعب في الدوري السعودي الموسم المقبل، لكن شمن نادي الله أعلم. واللي فهمنا هو أن نادي باريس سان جيرمان ما غاديش يجدد العقد ديالو مع ميسي، وكون كان غادي يجدد معاه العقد كون دارها شحال هادي في وقت مبكر. وللإشارة فقط فإن العقد ديال ميسي مع باريس سان جيرمان غادي يسالي في 30 يونيو المقبل، وكان نادي باريس سان جيرمان الفرنسي وقف ليونيل ميسي بسبب السفر ديالو لدولة السعودية كسفير للسياحة في المملكة السعودية، وهذا الشيء كان بلا خبار النادي ديالو اللي هو باريس سان جيرمان.